صباح الخير، صباح النور، نهاركم مبروك، إن شاء الله تكونوا كامل بخير. وش راكم؟ توحشتكم. دونك كيما راكم تشوفوا اليوم بديتكم بالنشاط والحيوية. اصحت شوية الدنيا مع البرد نقص شوية. دونك قلت نوض نحيت لي غيدو هادوك، تعرفوا هادوك لي غيدو بلو لازم اشاك فوا يعني نحوهم يا ربي هكذاك 20 جوغ ولا نقوهم. دونك اليوم الميناج واش نحكي لكم درت كامل لو صالون كنت ديجا درت لا شومبر تاع دراري، درت aussi لا شومبر ديالي. دونك قعد لي غير لو صالون. دونك هنا راني مع هاد لو تابي دونك كنت ندير في الهوفر. هنا راني نوري لكم هاد الهوفر دونك عندي نقولوا واحد بريسك 3 موا ملي شريته. واش نقول لكم يعني نعمة والله غير نعمة. كنت ديجا بدلت، عندي دوك واحد الزوج قولوا بدلتهم اشاك فوا لا ميم شوز لو ميم بروبليم يحبسوا لي فيهم بروبليم اي تو. دونك شريت هاد الخطره الي فاسيل وماشي ثقيل وهايل وسون فيل. دونك هنا فوالا اللي نوري لكم كيفاش لا باتري تاعو تنحى كيفاش يتنحى هذا ونروحوا نفرغوه هيتو يعني والله غير لي براتيك وفاسيل. يعني هايل ما نكذبش عليكم شريته عند امازون. دونك فوالا دوك عنده دوكا قلت لكم واحد 3 موا ملي شريته يعني الحمد لله بور لو مومون الحمد لله. دونك قلت نبارطاجيه معاكم. دونك هذا هو هنا راني نقي فيه شوفوا إلي فاسيل وعشاك اوتيليزاسيون نعاود نمسح له كامل هذا لو فيلتر تاعو هكا يعني باش يقعد لي توجور جديد ويقعد نقي تو. ما نكذبش عليكم هناني ولا غير هناني سورتو عندي قلت لكم انا عندي دروج هكا باش نحبط لتحت دونك لازمني نقيهم طول طون اي تو سورتو مع هاد الفيروس اي تو. دونك كنت ناعيه نحبّط كامل هذاك الهوفر والخيط وكذا، فريمون كنت نتعذّب، باغ كونطخ هذا واش نقول لكم والله غير نعمة، نعمة. دونك فوالا شوفوا حنا درنا له وين يتعلّق، عنده هاذيك اللي تتعلّق تجي معاه. دونك حنا درتو في الكولوار قدّام لا بريز هاكا باش نقدر نشارجيه ديراكتومون، وعنده لي زاكسيسوار تاعو aussi. وهنايا بعد ما كملنا لو ميناج دونك لو مسيو قال لي نمشي نخرجوا باسكو كنت ما طيبت والو قلت لكم جوزت لا ماتيني مع كامل شغوليتو مسحت ودرت كلش. دونك الدراري حبوا ياكلوا عند ماكدو دونك ديناهم. أنا شوفوا الحال كيفاش راهو. دونك اليوم كانت صاحية شوية الحالة دونك ديناهم عند ماكدو كتعرفوا فيش اند تشيبس هذا واش يحبوا ياكلوا الدراري. هابي ميل هذا وحنايا دينا. آه، دونك فوالا هما توجور فيش فينجرز وهنايا توجور حنا فيلاتو فيش دونك فوالا. ليسونسيال حاجة خفيفة هيتو ما وانا ديت كوكا والدراري بيان سور حبوه شوكولات. دونك فوالا كلينا برا نقولو توجور الحمد لله على النعمة. ومن بعد باغ لا سويت البنات بعد ما قضينا ايتو دخلنا للدار دونك حبيت نبارطاجي اوسي معاكم هاد لو فود ستيمر واش نقول لكم يعني يطيب كلش على فابور فريمون يعني healthy. en plus de ça c'est-à-dire طيبوا plusieurs légumes à la fois aussi le poisson ولا ce que vous voulez quoi. واش نقول لكم يعني نعمة أنا سييته وهاني طيبت فيه c'est-à-dire في النوفالون. بارطاجيت معاكم كامل لي ليغوم اللي طيبتهم فيه طيبت فيه ديجا du saumon إن شاء الله bientôt نحط لكم aussi la vidéo. دونك فوالا شوفوا واش تجي فيه هذه اللي نديرو فيها لو غيتو. وهنايا شوفوا عنده 3 compartiments دونك شوفوا 3 فوالا. يعني تقدروا ديروا فيهم واش تحبوا قد ما تقدروا تاع لي ليغوم يطيبوا واش نقول لكم يجوا الزبده والقوت تاعهم بزاف هايل. وهنا فوالا وين نديروا فيه الماء داخل فوالا عندنا وين لو ماكسيموم تاعو. وهنا فوالا تقدروا تيتيليزيو برك هكذا واحد برك سينون دو سينون 3 كيكونوا عندكم بزاف لي ليغوم ولا تحبوا تزيدوا دو بواسون ولا سكو فو فولي. دونك فوالا هذا هو دونك هذا شريته من عند امازون. كيف انا نشري توجور مي تروك من عندهم. دونك قلت لكم كنت برا حتى كي جيت للدار كان هذاك وين لحقني. دونك فوالا هنا نوري لكم شوفوا عنده نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3. دونك وانتوما يعني تقدروا ديروا فيه واش تحبوا
من لي ليغوم يرفد واش نقول لكم يرفد يعني الله يبارك تقدروا ديروا فيه بزاف دونك هاكو شفتوا يعني بارطاجيت ديجا معاكم وان شاء الله بيانتو نزيد نبارطاجي معاكم قلت لكم درت فيه جو سومو اوسي دونك فوالا هادي نديروا فيها لو ري دونك انا جي ديسيدي قلت لكم ندير زعما ان ريجيم وتبدلت لي كاع لو بروغرام دونك معليش هنا ندوروا المشتريات اللي درتهم دونك اللي في هاد المشتريات كنت درتهم قبل ما يديروا لنا اللوك داون دونك جست عند تيكي محبوب الجميع يعني ما كاش اللي ما تحبش تيكي ماكس دونك فوالا شريت انا بيلر شوفوا كان عندي واحد لو بروبليم مع البيلر ما نحكي لكمش شحال من واحد شريته وما نجحليش دونك فوالا هاوليك لو مول هذا هو لو مول اللي شريته شحال وانا نحوس عليه باش لقيته شحال هايل واش نقول لكم شوفوا فوالا اي دير 399 دونك كي لقيتو جي صوتي جيتي توت كونطونط شحال وانا نقلب عليه دونك فوالا دونك جي بري اوسي مشرب عجبني شوفوا لي كولور تاعو شحال الشباب كي يكون هكا كيوت دونك خديت هذا اوسي باسكو ما كانوش عندي كو هكا اشاك فوا كون نحب نطيب ان تخيك نحب ندير هكا بيتيت صوص ولا دونك خديت واحد شوفوا شحال شباب ما كنتش حابه الكبار نلقى هذوك الكباريتو ما حبيتهمش خديت هذا يدير 4.99 5 باوند دونك فوالا هادو هما المشتريات اللي درتهم ماشي حاجه كبيره وهنا البنات جست كنت درت شويه انا قلت لكم توجور نخدم هكا البوراك ونديرو في الكونجيلاتور هكا باسكو كنت رايحه نصوم دونك وجدت اون كونتيتي بهادو شوفوا يعني هادو صغار لا ما يجوش يعني كبار يجو غير هكا صغيورين درت بوراكات فوالا هادي بارطاجيتها معاكم اوسي صديق الجول هادو اللي نشروهم عند كاين تركي شوب ولا عند لي باكستاني تاني يبيعوهم وهنايا البنات دونك ندوزو للعشا تاعنا اللي كان واحد الرولز هكا كي البوراك واش نقول لكم بنه رائعه دونك نبداو على بركه الله هنا عندي حبه تاع البصل تكون كبيره ودرت معاها حبه بطاطا يعني باش نزكيو لا فارس تاعنا دونك هذه سي لا فارس درت معاهم تاني زوج فصوص تاع الثوم هنا نزيدو شويه فلفل كحال نزيدو الملح هنا نزيد في الثوم دونك كنت درت الفصوص تاع الثوم ونسيت وزدت الثوم مي معليش سي با ميشون هنا عندي ان ايبيس ان ميلونج ديبيس نزيدو اوسي البابريكا وهنا البنات تقدروا يعني تستغناو على هذيك الحبه تاع البطاطا انا زدتها يعني غير باش على جال الدراري راكو تعرفوا نسيو كيفاش ندخلوا لي ليغوم هنا نزيدوا لها شويه تاع الكمون وتوجور هنايا يعني لي زيبيس يقعدوا اختياري تقدروا تنقصوا وتزيدوا كيما تحبوا الملح بيان سور دونك انا هنايا راني نقلي مليح في هادوك البطاطا تاعي مع هذاك البصل تاعي والثوم هكذا يعني نخلوهم يتقلاو لنا مليح ومن بعد باغ لا سويت رانا رايحين نزيدو لهم لا فيونداجي دونك هنا لي في دونك هاد لا فارس اللي رانا نديرو فيها تقدروا تزيدوا لا فيونداجي كيما انا ندير سينو لو بولي سينو يعني تقدروا ديروا كو دي ليغوم سينو لا داند ولا يعني هنايا تقدروا تستعملوا واش تحبوا انتم دونك انا هنايا اليوم حبيت ندير لا فيونداشي وكنت سيتها ديجا افيك لو بولي مي بلا فيونداشي جات واش نقول لكم علامه وهنايا بيان سور يعني العنصر الاساسي هو السلق دونك درت هنايا ان ساشي تاع السلق اللي كنت يعني غسلته درت له شويه خل لي تو مالغري كو هذا يعني مغسول نشروه مغسول مي لامباش كو انا نغسلو طول طول دونك هنا البنات شوفوا هاد الرولز هادو ولا هاد البوراك ولا يسحق واحد لاصوص اللي انا رايحين نسقوه بها دونك هنا شوفوا عندي 3 حبات تاع البيض زدت لهم 4 كاس تاع الزيت دونك قلت 3 حبات تاع البيض نزيد لهم 4 كاس تاع الزيت وعندي هنايا كاس تاع الحليب يكون دافي شويه ونخلطوهم هكذا مليح نزيدو لهم شويه بوافغ بلون ونزيدو لهم الملح بيان سور هكا يعني باش ما تجيناش صامتين وهنايا كيما راكم تشوفوا راني موجده اوسي درت شويه دو فروماج غابي دونك هنا يعني نسحقوه تاني باش نديرو يعني هاد البوراك ولا قولوا رولز ولا قولوا كيما تحبوا يعني هما يجوا كي البوراكات يديروهم يعني الاتراك يجوا شنو نقول لكم بزاف بنات نستعملوهم بزاف بنان بزاف
بزاف بنات نستعملوهم بلا باتا فيلو. أنا استعملت اليوم هاد لا باتا فيلو اللي شريتها عند التراكا البنات. شوفوا هاي ليك يعني تجي هكا ورق كبار، يجوا هايلين وما يتقطعوش، صديق يجوا شوية شادين روحهم. فوالا هامليك. احنا يعني أنا بديت نحل فيهم، نحط هكا سور لو كوتي توجور نحطوهم في ان طورسون ونغطوه هكا من الفوق يعني باش ما ينشفوناش، ونبداو دونك نحكمو هذيك لا بريباراسيون تاعنا اللي درناها بالبيض والزيت والحليب، ونبداو يعني نشمخو في هذوك لي فوي تاعنا في هذيك لا باتا فيلو. فوالا ونبداو يعني نشمخوهم هكا مليح مليح. فوالا كيما راكم تشوفوا يعني نشمخوهم هكذا مليح وما تخافوش يعني تقولوا تشمخوا لنا بزاف ولا. هذاك هو لو بوت يعني باش يجوا بزاف بزاف بنان. دونك فوالا نديروا لهم هكذا بالعقل بالعقل افيك ان بانسو. فوالا دونك هنا لي في في لا بريباراسيون هادي زيدوا 2 كويير تاع لا فارين. انا نسيت ما درتش لا فارين. دونك زيدوا 2 كويير تاع لا فارين. دونك شوفوا لي في نحكموا هذيك لا فخس اللي درناهم ونبداو نديروا هكا شغل ان بودان في الديبي هكا تاع لا باتا فيلو تاعنا، ومن بعد باغ لا سويت نرولو نزيدوا لو فروماج غابي. فوالا نسبق الاحداث. نزيدو جو فروماج غابي هكا من الفوق. فوالا وقلت لكم يعني هاد الحشوه تاعها تقعد اختياريه، دونك نتوما كيما حبيتوا الحاجه اللي كانت عندكم ديروها. تقدروا ديروا سولمون دي ليغوم، وزاد با اوبليجي يعني ديروا لا فيوند ولا ديروا لو بولي ولا يعني شوفوا نتوما واش ياكلوا يعني افراد العائله تاعكم. دونك سوف لي في انا استعملت هكا لو بابي كويسون باش يجيني ساهل باش كي نروليها تجيني فاسيل. دونك نتوما يعني استعملوا هكا لو بابي كويسون من تحت باش يشد لكم مليح. دونك فوالا ونحكموا ان بيريكس ولا نحكموا هكا سنيوه يعني تكون شويه عاليه، ونحطوا هذاك لو بودان تاعنا ونكمشوا هكا يعني شويه باش يعني يعطينا شكل شباب. دونك انا نكمل كامل هذوك سادير لي فوي تاعنا. Ah, j'ai oublié de mentionner un truc. نديرو les filles 2 à 3 feuilles. Voilà, ماشي une seule feuille. يعني هكا باش ما يجيناش بزاف بزاف رقاق هذوك هذاك لو غولي تاعنا. فوالا دونك صدر نديرو واحد 2 à 3 feuilles. وفوالا يعني كي نشمخوهم ما يجوناش يعني خشان ولا او كونترير كي تشمخو يعني يولو بزاف هايلين. دونك فوالا توجور لا ميم شوز. نحكمو لا فارس تاعنا نديرو هكا ان بودان في الديبي تاع لي فوي تاعنا، نزيدوهم هكذا من الفوق لو فروماج غابي. فوالا ونروليوها هكذا على روحها هكذا كيما راكم تشوفوا. فوالا دوسمون دوسمون ونحطوها بيان سور في لو بلا تاعنا كيما راكم تشوفوا. فوالا انا نكمل كامل وهادو هما شوفوا شحال داروا لي. ودوك هذيك سادير هذيك لاصوص اللي خدمناها اونصومبل نزيدو نعاودو نفرغوها هكا كامل من الفوق. وما تخافوهاش يعني تقولوا باللي جات بزاف ولا او كونترير. دوك هذه كامل تشربها كامل هاد لا باتا فيلو ويعني وتجي طريه بزاف هكا تجي بزاف بزاف طريه يعني ما تجيش كروستيونت ولا او كونترير يعني تجي طريه الداخل. دونك فوالا البنات ونديروها بيان سور في الفور تاعنا. دونك انايا درت لها من الفوق شويه جلجلان. نسينا تحبوا ديروا سانوج ولا تحبوا تخلوهم هكاك يعني يا با دو بروبليم. فوالا يعني نديرو كامل هذيك لا بريباراسيون تاعنا نعمروها كامل مليح ونسيو يعني ندخلو مليح في هذوك سادير هذوك لو فيد اللي كان عندنا نديرو كامل فيه هذيك لاصوص. وهنا فوالا راني ندير في السانوج ولا قلت لكم يعني بعد اختياري تحبوا ديروا سانوج ولا ديروا جلجلان ولا كيما تحبوا نتوما. دونك انا حبيت نديرها غير سالمون سانوج ونديرها في لو فور تاعنا تتحمر لنا. وفوالا هذا هو الشكل تاعها بعد ما تحمرت وقسمتها وجلي اكومباني افيك اون سالاد. ودوك يعني نوريها لكم كيفاش جات لداخل يعني جات بزاف بزاف بنينه البنات. ان شاء الله تسيوها وتعجبكم. دونك شوفوا فوالا شوفوا كيفاش جات وشوفوا يعني هذاك التحمر والداخل جات بنينه ويجوا طريين يعني هذاك لا باتا فيلو. شوفوا الشكل تاعهم. فوالا هنا راني دورت لكم ثم قلبتها باش نديرها من هيك درتها منا باش تبان لكم. شوفوا لا فارس هذيك لداخل وقلت لكم يعني لا فارس تقعد توجور اختياريه. نتوما تقدروا ديروا واش حبيتوا لداخل. دونك فوالا لي في سي لا فان دو لا فيديو تاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم، ان شاء الله نكون طليت عليكم توحشتكم.
نقول لكم ما تنساونيش toujours avec un j'aime et à très très bientôt. Bye.